السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال. المهم البنات، الصوت ديالي مريض شويه. تنتمنى لكم التوفيق وتنشكر الناس اللي تيساندوا القناة ديالي، سواء قناة النجاح والتنوع او قناة يوميات اميمة ويحيى. المهم تنشكركم كاملين اللي تيشجعوا القنوات ديالي، وبالفضل ديال ربي وفضلكم الحمد لله، هذه نعمه من عند الله وتنشكروا الله وتنحمدوه الحمد لله. تتعاونوا معنا لاننا صراحة اليوتيوب راه خدمه ما نكذبوش، راه حنا تنخدموا، هذه راه خدمة اللي ادى شي عمل تيتخلص عليه، وهذا بفضل الله سبحانه وتعالى. المهم البنات، هذه واحد la salade végétarienne بغيت نقدمها لكم، يعني فيها خضار زوينة، فيها فواكه فنه، ما نقولش لكم يعني اللذة، ما نقولش لكم la sauce، خصوصا مع la sauce. هنا البنات درت جوج انواع ديال الخس كما تشوفوا، la salade frisée، هذيك la salade مشعكه كما نقولوا حنا بالدارجة ديالنا، والخس كحل. la salade frisée ها هي هذه، الخس الكحل ها هو. المهم باش ما نطولوش الفيديو نبقاو هادي هادي هادي، هذا طبسي فيه mangue، هذا طبسي فيه هادي هادي. donc هنايا خديت l'haricot vert، سميت اللوبيا الخضراء، خاصها تكون croquante، ما تكونش طيبة بزاف تتلوى. ملي تسلق نطلقوا عليها الماء بارد، une fois تسلق نطلقوا عليها الماء بارد باش تبقى شاده اللون الخضر ديالها. هنا البنات عندي درت اللوبيا الخضراء، فرشت عليها القرعة courgette مشوية كما تتشوفوا، درت دنجال كيف ما تتشوفوا، الدنجال قطعتها دائرة ومن بعد قطعتها en deux لجوج ها هي. هنا درت جوج انواع ديال الفلافل، لان الفلفله الخضراء ديما تنديروها ما تجيش زوينة، يعني تجي حاجة قديمة. خديت الفلفله الصفراء، راه كاينه ال orange الليمونيه، خديت الصفراء هي اللي عندي والحمراء. sautéتهم شوية زيت العود، شوية الملح، شوية الابزار، ضفتهم حتى هما. من بعد قلت لكم ضفت الخس، جوج انواع ديال الخس، ضفت اللوبيا الخضراء، ضفت القرعة الخضراء، courgette مشوية حتى هي في المقله تندهنها بالزيت العود، ما تندير لا الزيت لا ملح لا بزار لا والو، هي والدنجال شويتهم. بعد صهدت يعني sautéت هذيك الفلفله ضفتها حتى هي. من بعد ضفت البنات ال mangue، هنا درت mangue ها هو فن تجي هاد la salade هادي mangue. من بعد درت واحد l'avocat على حساب ال quantité اللي عندكم، الكمية اللي عندكم. درت l'avocat كما تشوفوا، l'avocat لا تبقى جديدة وهكا خضرا، ديروا لها شوية الحامض. درت واحد تفاحة صغيرة، داك التفاح البلدي صغير ماشي التفاح الكبير، داك الصغير حلو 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 تيجي زوين. درت هنايا البنات واحد framboiseات، ودرت هنايا الموتزاريلا، fromage mozzarella خاص بالسلطة. درت هنايا وريقات ديال هذا ال basilic الحبق. وهنا شديت الكركاع كما تشوفوا معايا، خديت مقلة تندير فيها السكر، تنقلل عليه العافية لاقصى درجه، تيذوب داك السكر تنحط فيه الكركاع بحال هكا. يمكن لكم ديروا اللوز. هاد la salade هادي يمكن لكم تشدوا البوعويد او التفاحة تقسموها على جوج، او بوعويد على جوج او صحيحه، وديروها ديكور هكا في الوسط مع الفروماج، يكون شي طبسيل كبير، تكون شي مناسبة، يعني تتكراميليزيوه، يعني تتعسل هاد التفاح او بوعويد وتديروه تزيدوه مع هاد la salade هادي، راه تيعطي واحد المنظر واحد ديكور ما نقولش لكم. المهم بالنسبة la sauce هنا تتاخذوا شي قرعه تتسد، تندير فيها الخل البلزاميك، كان يمكن لكم ديروا الخل العادي. درت الزيت زيتون، درت الملح، درت شوية الابزار، ودرت معلقه ديال العسل باش هرس لي ديك le goût المذاق ديال الحموضة، لان هنا عندي الحاجة الحلوة باش يجيني le goût حلو ومالح، يعني تيكون داك le goût مهرس زوين الناس اللي ذواقه. المهم البنات صافي تتخلطوه مزيان، تmélanger bien mélanger، ومن بعد ما تبغيو تقدموا la salade. حتى ديروا لها la sauce. هنا البنات هاد la salade هادي غادي نقدم عليها السباغيتي بالانواع ديال الخضره، غتجي عجيبة يا سلام، ومع ال basilic ومع ال tomate sauce liquide. ما نعطيش اشارة للشركة ديال هاد المطيشه، يعني tomate liquide سائله بصفة عامه. وغادي نقدم معاها الميرنا مقليه، ميرنا friture. المهم الماكلة تكون végétarienne، يعني ما فيهاش اللحم. هكا la salade مع هاد la sauce spaghetti مع الخضرة مع الميرنا. المهم البنات نتمنى تتابعوني في القناة ديالي، وشكرا. وما تنساوش تخليو لي واحد التعليق وواحد ال like من عندكم فضلا وليس امرا، يعني خير منكم وبالفضل ديال ربي فضلكم. يعني القناة الحمد لله غادا مزيان وكل شيء بفضلكم، وشكرا لكم تتعاونوا معنا.